قليل، لا ده لازم نلحقه ونديله سبلمنتس، يعني نديله سايروكسين علشان يطلع حد طبيعي، ونعدي المرحله بتاعه المينيتال والفيزيكال ريتارديشن والشورتنس اوف بادي ستيتشر والبيرمننت مينيتال ريتارديشن والديلي سيكشوال ماتيوريتي. كل الحاجات دي ديو تو ذا ديفيشنسي اوف سايروكسين ان تشيلدرن. السؤال اللي بعد كده بيقول له what are the consequences for each of the following. thyroid gland stop the secretion of the calcitonin hormone. طب الثيرويد جلاند ما عملتش سكريشن للكالسيتونين هرمون، يجرى ايه؟ طب لو حصل النقطة التانية بيقول له هايبو سكريشن اوف انسولين هرمون. عملنا ستريس كويس على الانسولين احنا من شوية، لكن نيجي للثيرويد جلاند عملت ستوب ذا سكريشن اوف كالسيتونين هرمون that increase the calcium level in blood and increase its release from bones. يبقى الهرمون اللي كان بياخد الكالسيوم من البلد يروح يوديه للبونز علشان يخزنه على البونز، بيقول لحضرتك ان الثيرويد جلاند ما بقتش تعمله سكريشن. فمعنى كده انه يحصل انكريز الكالسيوم ليفل ان بلاد، وفي نفس الوقت بيعمل انكريز ذا ريليز اوف ذا كالسيوم ايونز فروم ذا بونز. طيب التاني برضو بيقول لك عايز ايه الكونسيكونس فور ذا هايبو سكريشن اوف انسولين. هايبو يعني ما فيش انسولين، يعني في دايابيتس، يعني الجلوكوز ليفل انكريس ان بلاد، يبقى ذات كوزز ذا ديزيز كولد دايابيتس ميليتس. طبعا احنا لسه قايلين السيمبتومز بتاعت الدايابيتس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي انكريز اكشن اوف ذا فولوينج. انتي ديوريتيك هرمون اور فازوبريسون هرمون. انتي ديوريتيك هرمون ده هرمون مهم، بيطلع منين؟ ده بيطلع من الهايبوثالاموس. طب بيعمل ايه؟ انتي ديوريتيك هرمون increase the reabsorption of the water from the kidney tubules, so it decrease the amount of urine. antidiuretic hormone increase the blood pressure. علشان كده الانتيديوريتيك هرمون ده هرمون مهم، ده هرمون لما بيطلع بيزود البلاد بريشر، وبيقول لحضرتك ان الهرمون ده هرمون بيعمل increase the reabsorption of water from the kidney tubules. يعني انا لما اعطش معنى كده ان الووتر اللي في الجسم هيقل، يبقى يطلع البيتيوتري جلاند او الهايبوثالاموس يروح يطلع الانتيديوريتيك هرمون. طب الانتيديوريتيك هرمون ده هرمون بيحافظ على الووتر عشان ما يخرجش مع اليورين، فبيعمل انكريز ري ابزوربشن اوف ووتر فروم ذا كدني تيوبيولز. طب يعمل كده ازاي؟ ما هو حضرتك عشان تعمل كده لازم تعمل انكريز ذا بلاد بريشر ان ذا جلوميرولاي اوف ذا كدني تيوبيولز. نيفرونز ديت اللي فيها الجلوميرولاي او البلاد كابيلاريز، لما زود البلاد بريشر قوي البلاد يجري بسرعه، فيعمل ري ابزوربشن بسرعه للووتر، فالووتر ما يخرجش از يورين، يرجع للبلاد مره ثانيه. فانا حافظت على الووتر كده، لكن في نفس الوقت ما عرفتش احافظ على الووتر الا لما عملت انكريز بلاد بريشر. ده هيخلينا نقف عند نقطتين. النقطه الاولى معنى كده ان الانتي ديوريتيك هرمون ده بيعمل انكريز بلاد بريشر. طب يبقى معنى كده ان الناس اللي عندهم هايبرتنشن او ضغط الدم بتاعهم عالي، ساعات حد يقول له ايه، في بعض حالات طبعا يقول له تشرب ميه كتير، كل ما تسمع الاذان اشرب شوب ميه. طب وايه علاقه اشرب ميه ما انت لو شربت ميه يبقى الووتر ليفل هيزيد في البلد، الهايبوثالاموس هيعرف ان ما عندناش مشكله في الووتر، مش هيطلع لي الانتي ديوريتيك هرمون ومش مش هيعلي لي البلاد بريشر. عشان كده مريض البلاد بريشر ده او الهايبرتنشن كان يعني يعتقد ان هو يعني مش ديزيز، لكن هو سيمبتومز الديزيز، ومع ذلك لما اجي انا هشرب ميه كتير خلاص مش هيطلع الانتي ديوريتيك فمش هيزيد البلاد بريشر. في نفس الوقت لو انا عندي حد عم بعمل له اي سيرجيكال اوبريشن وده عاملين له انستيزيا، يعني عاملين له تخدير، التخدير ده بيقلل البلاد بريشر، البلاد بريشر بيقل في التخدير عشان البليدنج وعشان حاجات كتير. طب معنى كده ان انا خلصت الجراحه بتاعتي عايز اعلي البلاد بريشر، هنا اديله الهرمون اللي اسمه فاسوبريشن هرمون، الهرمون اللي بيقولوا عليه الهرمون بتاع الافاقه ده، عشان يبدا يسرع البلاد بريشر، يزيد البلاد فلو، وبالتالي ايه يبدا المريض يفوق ويحس بالدنيا بقى. اوكي، وبالتالي اخد بالي ان الانتي ديوريتيك هرمون ده زي ما هو بيقلل الووتر ان يورين بيحافظ على الميه، فهو بيعلي لي كمان البلاد بريشر. طيب شوف السؤال اللي بعده، بيقول لي واتس مينت باي، احنا كريتينيزم احنا عملنا ستريس الحقيقه عليها وقلنا ان هو هايبو ثايروديزم ليتس تو كريتينيزم،
in children، وده غالبا الشكل يعني بتاع الكريتينيزم، ودي صورة قديمة قوي قوي من سنين السنين، يعني مش لحد عايش دلوقتي. دي symptoms of cretinism. ده retardation of the physical and mental growth، shortness of the body stature, short neck and large head, permanent mental retardation, delay the sexual maturity. السؤال اللي جاي بيقول لي what's meant by hyperthyroidism. برضه hyperthyroidism يعني هيزيد الثيروكسين هرمون، يبقى الهايبرثيروديزم or hypersecretion of اسمها hyperparathyroidism، hyperparathyroidism يعني increase the secretion of parathormone hormone which increase the calcium level in blood. Bone fragile become the large amount of the calcium ions in the blood is extracted from the bones so that they become fragile and leads to its fraction. يبقى معنى كده ان الهرمون لما يحصل هايبر سكريشن الباراث هرمون عايز يزود الكالسيوم ليفل ان بلاد، هو شغلته كده. طب لما يزيد الكالسيوم ليفل ان بلاد الكدني هتخرجه از يورين، لما يخرج از يورين يروح الباراث هرمون يجيبه من البونز تاني يوديه البلاد تخرجه الكدني تاني، نفضل في السايكل ده لغايه ما نلاقي ان حصل بريتل بونز او بون فراجايل. يبقى البون هنا ذات ليتس تو اتس فراكشر، يبقى البون دي تتكسر بسهوله. لما تلاقي حد مش عارف بيخبط على حاجه كده خبطه مش جامده قوي ايدي اتكسرت، ايه ده معقوله الايد خفيفه كده؟ معنى كده ان احنا هناخد بالنا ان في كالسيوم قليل في البونز لاسباب كتيره طبعا، منها الهايبر سكريشن اوف باراث هرمون، الهايبر سكريشن اوف ذا كالسيتونين هرمون. الفيديو اللي قدامنا ده بيورينا ادي الباراثايرويد جلاندز، الفور باراثايرويد جلاندز اللي in the form of weight grains embedded at the dorsal side of the thyroid gland. البلد اللي معدي ده هون لما بيبقى فيه باراث هرمون يبقى معنى كده ان الكالسيوم هيحصل له بريسبتيشن على البون. شوف شكل البونز لما نسحب منها الكالسيوم بقى شكلها كده. شوف الشكل الاولاني للبونز او الرهولك تاني، ادي شوف شكل البونز لما بيبقى الباراث هرمون كتير هيروح يسحب الكالسيوم ايون من البون. بص سحبها بقى البونز هشه كده خلاص، دي بنقول عليها البريتل بونز. يبقى البونز دي بقت هشه قوي، الكالسيوم ايونز طارت في البلد اهي اللي انت شايفها البيضه دي. طب معنى كده ان الكالسيوم هيزيد في البلد، طب والكدني مش هتسكت ازاي في سلط الزياده في البلد هنخرجها، فتيجي الكدني يروح الهايبوثالاموس اللي قدام حضرتك دلوقتي ده السيلز النيوروسكراتوري سيلز هتطلع الانتي ديوريتيك هرمون، علشان الانتي ديوريتيك هرمون هيروح للكدني تيوبيولز يقول للكدني تيوبيولز ايه انها تعمل تزود الاكستراكشن اوف ذا يورين، يعني الكالسيوم ايونز لما يزيد الكالسيوم اي سولتس يبقى معنى كده ان الكدني لازم تخرجها في شكل يورين، وبالتالي هيروح الباراث هرمون يجيبها من البونز تاني، وبالتالي الكالسيوم ايونز ان بونز يزيد، كل ما تزيد في البلد تخرجها الكدني وتفضل السايكل باستمرار. السؤال اللي بعد كده بيقول واتس مينت باي هايبو باراثايروديزم. احنا عملنا استرس على الهايبر من شويه وقلنا الهايبر باراثايروديزم يعني باراث هرمون يزيد، يعني كالسيوم يزيد في البلد نجيبه من البونز يعني بريتل بونز زي ما قلنا. لكن السؤال ده بيسأل على الهايبو باراثايروديزم. خلي بالك هايبو يعني deficiency of parathormone. The hyposecretion of parathormone leads to decrease the calcium level in blood, increase the excitability of the nervous system, painful and muscle spasms. تقول لي طب ما مش احنا قلنا من شويه الكلام ده على الكالسيتونين هرمون؟ خد بالك انا لما اقول هايبو سكريشن يبقى باراث هرمون يعمل السيمبتومز دي، لما كانت تبقى هايبر سكريشن اوف كالسيتونين هرمون لان برضو الفكره ان الباراث هرمون انتاجونايز ذا اكشن اوف ذا كالسيتونين هرمون. هنا بيتكلم عن الهايبر سكريشن اوف انسولين، الهايبو سكريشن اوف انسولين هرمون. احنا قلنا ان الانسولين هرمون ده الهرمون بتاع الشجر اللي بنقول عليه ده شجر هرمون اور ذا هرمون وتش ريجوليت ذا مونوساكرايدز طبعا اكسبت فراكتوز. عمل طبعا السيمبتومز اوف دايابيتس ميليتس اللي برضو بنعمل ستريس تاني عليها. disturbance in the metabolism of carbohydrates glucose and lipids حصل disturbance الميتابوليزم دي. Number 2 increase the glucose level in blood. Number 3 excretion the glucose in urine with the large amount of water. والعادي عند النورمال بيبول ما ينفعش يبقى فيه جلوكوز ان يورين، لكن لما يبقى فيه
urine containing glucose, that means the sample from the patient with the diabetes. Number 4, the excessive micturition. Number 5, the continuous thirst sensation. هي الحكايه كلها مرتبطه ببعضها. يعني لو ما فيش انسولين يبقى في جلوكوز عالي، لما الجلوكوز يزيد يبقى معنى كده ان هبقى عطشان احتاج ميه عشان اقلل الكونسنتريشن بتاع الجلوكوز، يبقى معنى كده ان انا هحس بالعطش فهشرب، فلما اشرب الميه الزياده هتخرج يبقى اكسس ميكتوريشن وهكذا. السؤال اللي بعد كده او الجزئيه اللي بعد كده بيقول واتس مينت باي ذا فيميل 6 هرمونز. نعمل ستريس كده على الفيميل 6 هرمونز. كانوا ايه؟ كانوا 3: استروجين، بروجستيرون، ريلاكسين. طب يبقى الفيميل هرمونز او الفيميل 6 هرمونز: استروجين اسمه استراديول، بروجستيرون اند ريلاكسين. طب نيجي نشوف كل واحد بيعمل ايه. استروجين طبعا معروف ان ده بيعمل او responsible for the appearance of the female secondary sexual character and regulate the menstruation cycle. يبقى الاستروجين is secreted from the gravium follicle of the ovary. The function of estrogen: it helps the appearance of the female secondary sexual characters such as the increase the size of the mammary glands. Number 2, it regulates the menstrual cycle. يبقى الاستروجين ده بيشتغل على female secondary sexual characters والmenstruation cycle. طب نيجي نشوف البروجستيرون هرمون كان بيعمل ايه. بروجستيرون هرمون is secreted from the corpus luteum and the placenta. It's secreted from the corpus luteum of the ovary and the placenta at the 4th month of the pregnancy. طبعا قبل ال4th month بيفضل corpus luteum، عند ال4th month يبقى فيه placenta، البلاسينتا تطلع البروجستيرون هرمون. Function of the progesterone hormone: it regulates the vascularity of the uterine wall and prepared it to receive the embryo. Number 2, it's responsible for the change in the mammary glands during the pregnancy. يبقى مهم قوي قوي الهرمون البروجستيرون هرمون. الهرمون ده الهرمون اللي بيحافظ على البريجننسي لانه بيزود الفاسكولاريتي of the endometrium and adhere the endometrium in the uterine wall. Relaxin hormone: it's secreted from the placenta and the uterus. Function of relaxin: it causes relaxation of the pelvis muscles at the end of the pregnancy to facilitate the process of delivery. يبقى الريلاكسين ده هرمون مهم، بيطلع من البلاسينتا وبيطلع من اليوتريس. مهم قوي ان هو بيعمل ريلاكسيشن للبلفس muscles at the end of the pregnancy to facilitate the delivery. معلش بقول بسرعة علشان برضو احنا مصرين نخلص المليون سؤال اللي قلنا عليهم. الجاسترو انتستينال هرمونز دول عشان دول برضو ما تعملش عليهم ستريس، يعني ما خدوش حقهم. The mucous membrane lining the alimentary canal secreted a group of hormones to regulate the stimulation of the different parts of the alimentary canal to secrete the digestive juice or digestive enzymes. ده جاسترين هرمون. جاسترين هرمون is secreted from the stomach. يبقى مهم قوي ان لما اجوع او لما ابدا اكل او اشم ريحه الاكل، الحاجات دي كلها معنى كده ان الاستومك بتعمل سكريشن لهرمون اسمه جاسترين هرمون، بيعمل ستيميوليت لسيلز معينه جوه الاستومك عشان تعمل سكريشن للجاستريك جوس اللي هي كنت زمان اخدت اسمها HCl على البيبسينوجين. لكن في سكرتين اند كوليسيستوكاينين which secreted from the small intestine. مهم قوي برضو السكرتين ده from the certain tissue inside the small intestine or the duodenum that secrete the secretin hormone which stimulate the pancreas to secrete its secretion and also the liver to change the hemoglobin of dead RBCs into bile. But cholecystokinin which also secreted from the small intestine برضه بيشتغل على الجول بلادر وبيشتغل على البنكرياس، وبالتالي مهمين قوي قوي السكرتين عشان الصوديوم بايكربونات. والكوليسيستوكاين طبعا مهم. احنا طبعا مش هنشغل بالكم بالدايجيشن دلوقتي، لكن ناخد بالنا ان الجاسترين هرمون from the stomach cells but the secretin and cholecystokinin from the small intestine، عشان كده بنقول عليها gastrointestinal hormones. هنا بيقول لي mention the site and the function of the following. عايز الباراثيرويد جلاند site and function.
The position of the parathyroid gland consists of 4 small loops, 2 in each side of the thyroid glands. طب الفانكشن بتاعته دي secretes the parathormone or parathormone. Its function is to increase the calcium level in the blood. طبعا المفروض العادي لما الكالسيوم يقل يبقى يزيد الباراثورمون عشان يزود يوصله للنورمال ليفل، وده العادي. هنا بيقول لي what are the function of the human hormones. افتكروا بقى الهرمونز تاني بتعمل keep the internal environmental balance of the body، ودي اللي بنقول عليها homeostasis. يعني لما حد يقول لي يعني ايه homeostasis يقول له keeping the internal environmental balance of the body. Number B regulates the body growth. Number C regulates the sexual maturity. Number D regulates the metabolic activities. Number E regulates the human behavior, emotional and the mental development. الحقيقة الهرمونز هي اللي بتحرك كل حياتنا تقريبا. يعني احنا بنضحك بهرمون ونزعل بهرمون ونعيط بهرمون وننام بهرمون ونصحى بهرمون ونجوع بهرمون ونشبع بهرمون. حياتنا كلها تقريبا كل مشاعرنا تقريبا بتسيطر عليها الهرمونز بشكل مباشر جدا جدا. ممكن حد عادي ماشي عادي، طب نزود له البرولاكتين هرمون هتلاقي زعل وجاله اكتئاب واتضايق. طب زعل وجاله اكتئاب، طب نديله حاجه تكسر شويه البرولاكتين وتزود له هرمون كده اسمه ستيراتونين مثلا، تلاقيه ماشي مبسوط ومزقطط كده وفرحان. طب عندي حد هيتنرفز شويه او عايز اخليه يبقى زعلان قوي، خلاص في الحاله ديت يبقى احنا بنعمل له كده كوكتيل كده من هرمون طبعا، والاكشن بتاع الادرينالين هنا هيشتغل وهكذا. ده احنا مش حتى نديله هرمون ولا حاجه، ده احنا نقول له فلان قال عليك كذا مثلا، يبقى معنى كده انه يقعد يفكر بقى ويبدا بقى الادرينالين هرمون يزيد وتبدا الاكشن بقى بتاع ده. لو حد مثلا متضايق من حد، طب اديله شويه اوكسيتوسين هرمون كده في الجو اللي هو فيه، خلاص يبقى الدنيا بيس وهكذا. وبالتالي الهرمونز بتاثر تقريبا على كل حياتنا، ومعظم مشاعرنا اصلا اللي بتاثر عليها الهرمونز. نرجع للسؤال اللي معانا دلوقتي، بيقول وات ار ذا properties اوف endocrine glands، عشان نبقى كده ما سيبناش ولا فتفوته في الشابتر 2. The properties of endocrine glands, they are secretory glands supplied with a large amount of blood because it secrete hormones in the blood directly. They are ductless glands and pour their secretion only in blood. Each gland secrete one or more than one hormone, and most of hormones are secreted in a purified state. طبعا مهم قوي قوي ان احنا يعني نعرف البروبرتيز دي. طيب الوقت الاخير ده هنعمل عليه ستريس كده على مجموعه من الام سي كيو كويشنز ديت، زي ما بدينا الحلقه بام سي كيو هننهي برضو الحلقه بالام سي كيو. السؤال اللي قدامنا بيقول لي study the diagram below which indicates some glands in the human body. وبعدين في ادي جلاند اهي، واضح ان دي التيرز جلاندس وليها ضغط اهي بايده وبتعمل سكريشن للتيرز اللي هنا. وبعدين جايب لي الاوفريز قدامنا واليوتريوس وبيقول لي دي جلاند تانية، وبعدين جايب لي جلاند بتعمل سكريشن للسكريشن بتاعها ان بلاد دايركتلي وملهاش اي تيوبس يعني داكتلس. وبعدين بيقول لي the correct choice to these glands according to their channels is dots. نمبر A بيقول لي نمبر 1 endocrine ونمبر 2 mixed ونمبر 3 exocrine، ولا نمبر بي البي دي بيقول لي ان ال3 هي اللي اندوكراين و2 ميكسد و1 اكسوكراين، ونمبر سي بيقول لي ان نمبر 3 دي هي الاندوكراين ونمبر 1 هي الميكسد ونمبر 2 هي الاكسوكراين، ولا نمبر دي بيقول لي ان ال2 اندوكراين وال3 ميكسد وال1 اكسوكراين. طبعا واضح قوي ان ال1 هنا هتبقى هي الاكسوكراين و3 هي الاندوكراين و2 دي هتبقى الميكسد جلاند، وبالتالي هيبقى التشويس نمبر بي هو اللي صح، ان نمبر 3 اندوكراين نمبر 2 ميكسد ونمبر 1 اكسوكراين جلاند. شوف السؤال اللي بعد كده. Study the diagram below which indicate the relation between two hormones during pregnancy until birth. في تو هرمونز قدامك، ادي واحد اكس وواحد واي، ومديك الايام بتاعه البريجنسي ده بالاسابيع كمان الاسابيع بتاعه البريجنسي. بيقول لك which of the following hormones represent both X and Y.
which of the following represent x and y. هو مش عارف بتاع ده ليه الحقيقه، لكن نيجي نشوف التشويسز A و B و C و D. نمبر A بيقول لك ان الاكس ده برولاكتين وال2 استراديول والواي سوري استراديول. نمبر B بيقول لي الاكس بروجستيرون والواي استروجين. ونمبر C بيقول لي ان الاكس ريلاكسين والواي استراديول. وبعدين نمبر بي بيقول لي ان الاكس هو بروجستيرون والواي برولاكتين. الحقيقه لما نبص على الجراف كده نلاقي ان في هرمون بيزيد قوي قوي وفضل زايد طول البريجننسي ده، لكن اول ما ابتدى الهرمون ده يقل ابتدى يزيد هرمون تاني واي. معنى كده ان الهرمون اكس ده يبقى الهرمون البروجستيرون اللي بيحافظ لي على البريجننس، وطالما انا مش محتاج بريجننس خلاص ونزل البروجستيرون هنا هيبقى في الليبر، يبقى معنى كده انه هيعلى الهرمون اللي بيعمل في برودكشن اوف ميلك، يبقى ده هو البرولاكتين هرمون. شوف السؤال اللي بعده. بيقول لي which of the following hormones are produced by the gland X. بيشاور على جلاند اهو، نمقق كويس نشوف هو بيشاور على الثيرويد ولا على الباراثيرويد. ما شاورش خالص على الباراثيرويد، هو مشاور على الثيرويد جلاند. وبعدين بيقول لك ايه الهرمون اللي بتطلعه الجلاند دي؟ نمبر A ثيروكسين اند باراثرمون. نمبر B ثيروكسين اند تي اس اتش هرمون. نمبر C ثيروكسين اند كالسيتونين هرمون. نمبر D ثيروكسين اند جلوكاجون هرمون. طبعا سؤال بسيط وسهل واحنا عملنا عليه ستريس كتير قوي قوي، يبقى ثيروكسين اند كالسيتونين هرمون. طيب شوف السؤال اللي بعده. Which of the following hormones are produced by the gland X. بص على الجلاند اكس دي موجوده فوق الكدني اهي، اللي فوق الكدني الجلاند دي عندها كورتكس وعندها ميدالا باينه اهي. يبقى الجلاند دي هي ايه؟ ركز كده وتقول لي ان الجلاند اكس دي بتعمل سكريشن لايه؟ كورتيزون اند كالسيتونين. كالسيتونين اند ادرينالين. الدوستيرون اند ادرينالين. كورتيزون اند جلوكاجون. ممكن تختار الاجابه بقى من دول. مين الجلاند دي؟ الجلاند دي ادرينال جلاند. طب الادرينال جلاند بتعمل سكريشن لايه؟ الدوستيرون عشان ده مينرال وكورتيكويدز بيطلع من الكورتكس، والادرينالين طبعا علشان ده بيطلع من الميدالا اوف ادرينال جلاند. لكن طبعا الكالسيتونين اللي في التشويز A و B ده طبعا بيطلع من الثيرويد جلاند ملوش علاقه بالادرينال، وطبعا الجلوكاجون بيطلع من البنكرياس ملوش علاقه بالادرينال جلاند. السؤال اللي بعد كده. Which of the following hormones are produced by the gland X. بص على الجلاند اكس دي مين؟ دي الماستر جلاند اللي بنقول عليها pituitary جلاند. الجلاند دي بقى بتطلع هرمونز كتيره قوي، بتطلع 6 هرمونز من الانتينو هايبوفيسس و2 هرمونز فروم ذا نيرو هايبوفيسس. فبيقول لك ان الجلاند اكس دي سكريت اف اس اتش هرمون اند استروجين، اف اس اتش هرمون اند ادرينالين، الدوستيرون اند LH and ACTH هرمون. نختار ايه؟ ينفع تطلع استروجين؟ لا، البيتيوتري جلاند ما تطلعش استروجين. تطلع ادرينالين، ده امال الادرينال جلاند بتعمل ايه؟ ما ينفعش ادرينالين. طلع الدوستيرون، احنا قلنا الالدوستيرون ده مينرال كورتيكويد، يبقى ده على طول بيطلع من الادرينال كورتكس، يبقى على طول LH هرمون and adrenocorticotropic hormone which are secreted from the adenohypophysis of the pituitary gland. السؤال اللي بعد كده بيقول له all characteristics of hormones except. all the characteristics of hormones except، يبقى كل دول characteristics of hormones ما عدا واحده. نمبر ايه؟ بيقول لي carried in the blood stream. ماشي، carried in the blood stream. essential for the maintenance of the homeostasis. ماشي. secreted by endocrine and mixed glands. مش هنقول لا. طب زي secreted in large amount. لا، هنا هنقول لا. ليه؟ لان احنا في البروبرتيز اوف هرمونز قلنا لحضراتكم ان الهرمونز ار سكريتد ان ا فيري سمول اماونت، وبالتالي لما يقول لي ان الهرمونز ار سكريتد ان لارج اماونت يبقى الكلام ده مش مظبوط. السؤال اللي بعد كده بيقول لي Langerhans islets secretes the hormone dots. بعدين بيقول لي في انسولين، ادرينالين، كورتيزون، باراثرمون. مين الجلاند اللي بتطلع ايه مين الهرمون اللي بيطلع من الايلتس اوف لانجرهانز؟ انسولين ولا ادرينالين ولا كورتيزون ولا باراثرمون؟
ايلتس اوف لانجرهانس يبقى لازم الاقي يا انسولين يا الجلوكاجون. مفيش جلوكاجون، طب ما احنا قدامنا انسولين اهي، يبقى على طول هنا انسولين. السؤال بعد كده برضه تشوز ذا كوريكت انسر، وبيقول لي كريتينيزم از ريزلت فروم ذا ديفيشنس اوف هورودوتس هرمون بيفور بيوبرتي. لما يحصل ديفيشنسي لايه هرمون يعمل كريتينيزم؟ على طول الهرمون اللي هو الثايروكسين هرمون. نقول اخر سؤال بسرعه. deficiency continuous secretion of the thyroid hormone in adult causes. ده الادلت عشان احنا ما قلناش غير مره او مرتين ميكسوديما، ده الديزيز caused due to deficiency of the thyroxine hormone in the adults. اصدقائي واعزائي طلبه الثانويه العامه، احنا الحقيقه ده كان اخر وقت في الحلقه بتاعتنا، والحقيقه احنا ان شاء الله هنتقابل ان شاء الله الاسبوع الجاي، ان شاء الله نعمل ريفيجن كبير على شابتر 3 زي برضو ما جبنا الحلقه دي مليون سؤال في شابتر 2، برضو ان شاء الله هنجيب مليون سؤال لشابتر 3. الحلقه الجايه ان شاء الله هنغطي كل الاسئله اللي انت تعرفها والاسئله اللي انت ما شفتهاش قبل كده، بحيث نعمل ستريس على الشابتر. وشابتر 3 شابتر كبير محتاج ريفيجن كتير قوي قوي، فمعاك اسبوع من دلوقتي للثلاث الجاي تعمل ريفيجن على شابتر 3 علشان نراجع مع بعضنا الحلقه الجايه. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.